صديقات الشهيدات رقيه وزينب. هاي الصديقات. يوميا يجون يسلمن على ابو الوليد. وكل المنطقة وكل الجهال يجوني، وكلهم صحباني وكلهم ربعي وكلهم اولادي، ويجون يساعدوني. وهذا يعينك الله يا ابو الوليد، يعينك الله، يعينك الله. هسه هاي هم اولادي ان شاء الله، الله يحفظ اولاد العرب. العلوي تعال خليني ابوسك. بعد روحي هلا بيك. يلا. ياخذ القليل ويعوضك بالكثير. ان شاء الله احنا ربحانين بربح كبير. والله صح. تعرف شنو الربح مالنا؟ اللي يطي له بقى ترى جاله جمل. والله صح. وانا مطي جدا قليل للحسين، والزهرة ما تخليني، وسبب وقوفي هسه، سبب وقوفي هسه من قلت له يا علي بن ابي طالب جوك اولادي فدوه للزهره والحسين، الله وكيلك مطيني صبر ومطيني قم، ولو ما الحسين انا هسه شادق الشوارع. صدق. بس الحسين الله يعطيك الصبر والسلوان ان شاء الله. ولو هو الظن غالب، بس اقول للحسين فدوه، يروح العزيز للعز. ابو الوليد اسمك عنوان صار. يروح العزيز على مستوى الشيعة كلها والعالم والله. الله يرزقك صبر زينب ان شاء الله. امين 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 رب العالمين. احنا اخوتك واحنا اولادك الصغار. اشهد ما بالله. وداعت خلنا اسولف لكم سالفة العالم كلها تسمع. سولف. بالقران، بالقران المجيد، بالقران المجيد، لا مزامط بابن عم ولا مزامط بحد. اولادك الصغار. لا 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 لا. وعلي قدامك نطيحه، وعلي قدامك. هذول الاولاد الصحبان ابو عراق اخوي. ها؟ وهم بال50 نفر. هذول شدوا حزامي يوم وباكر وعقب، ومزامط بيهم وزماط زلم بالعباس ابو نوح فدوى الولاد حسنين وعمار والسادة والما ذكرت اسماهم واصحاب ابو عراق كلهم هم اولادي. السيد امين وسيد علي والله العظيم هم اولادي وهم اخوتي وهم ربعي وهم حزام ظهري، ومزامط بيهم وزماط على زماطك. عد عيناك وعلي عد عيناك. كفو كفو. انا اعلن اعلان ومزامط باي احد فيكم مزامط. خدمتك خدمتك.